Assalamu alaikum, welcome back to my YouTube channel. I know it's been quite a while since I've last uploaded. I think it's been well over 2 years since I've last uploaded on this channel. And so much has changed since I've last uploaded on the channel. A summary of it all would be I've got married, I moved countries, I'm a mom now, which is so exciting. And I can't wait to share all of those wonderful moments with you guys. So without further ado, I hope you guys enjoy this little video I've put together to reflect back on one of those life-changing events. تغرب عن الأوطان في طلب العلا وسافر، ففي الأسفار 5 فوائد: تفرج هم، واكتساب معيشة، وعلم، وآداب، وصحبة ماجد. فإن قيل في الأسفار ذل ومحنة، وقطع الفيافي، وارتكاب الشدائد، فموت الفتى خير له من قيامه بدار هوان بين واش وحاسد. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لقطر المطار، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لقطر المطار، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتي الضجر، سنمسح عن كل جرح دماء، ونمضي بما ربنا قد أمر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتي الضجر، سنمسح عن كل جرح دماء، ونمضي بما ربنا قد أمر. ونوديع في الأرض بدرا نما، ليريق أجرا بهي الثمر. إذا المرء يدرك سر العطاء، لأنفاق في المدى والعمر. ونوديع في الأرض بدرا نما، ليريق أجرا بهي الثمر. إذا المرء يدرك سر العطاء، لأنفاق في